السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاش الملك ولا عاش من خان الملك، وعاش البحار ولا عاش من خان البحار. اليوم غادي نهضروا على اليوم 16 شهر 10 2024، غادي نهضروا على ميناء اكادير. المهم الشكر جزيلا لل commissaire داخل ميناء اكادير السي نور الدين، تبارك الله عليك. اللي غادي نهضروا عليه هو واحد الامبراطوري، واحد الميكروب في الميناء اكادير اللي كيضحك على الوزارة وكيضحك على المهنيين وكيضحك على الناس ديال ال syndicat ديالهم. هاد النداء كنوجهو les armateurs اللي كاينين مع فوطات، الله يجازيكم بخير. راه المشاكل اللي عندكم الله راه اللي دارها لكم هو الرئيس ديالكم فوطات، هو اللي دار لكم مشاكل. داكشي اللي عندكم راه عرفتوه نتوما بينكم وبين الوزارة. هذاك المجرم وكانوا اللي دار خوه اللي في الناظور، رئيس الجماعة ديال الناظور. انا كنقول لك رجع للباطويات ديالك، راه الباطويات ديالك راه فيهم الشفرة والباطويات ديالك راه خدامين. هذا خو فوطات، رجع للباطويات ديالك راه عندك السرقة، البركوات ديالك فاش كيهز الحوت، فاش كيقيد الكاشتي، فاش كيقيد كلشي، راه البركوات ديالو فيها 0 درهم. رد البال راسك، راه الخدمة والمشاريع ما فيه الخوت، ما فيه راسي يا راسي. انا كنشدك، كنوجه لك هذا الاوديو، رد البال راسك. هاد الخطرة جيت الى اكادير على غفلة، ولكن رد البال البركة وديرك راسك. راه حسن الحوات حتى انت الله يجازيك بخير، راه ولدك راه دار فيه فوطات داكشي اللي بغا. ولدك باقي jeune، خليه يخدم كيما انت تشاركتي مع ابو البهايم، خليه يمشي يخدم يزرسق ويتشارك. راه كتهرس ليه الشباب ديالو. السي حسن الحوات راه كنعرفك راجل مزيان ومعقول وديمقراطي. راه الباركو ملي شري داك الباركو عند بيربو راه سمسرو فيك الفلوس صحاح فوق 100 مليون. راه ما بغاش، راه بيربو غادي يقول لك الحقيقة، مازال غادي يقول لك بيربو الحقيقة. نجيو للسي فوطات اللي قال لك رئيس الكونفدراليه المغربية. كاينه واحد السكرتيره في الوزارة خدامه السكرتيره تما في la sécurité، انا كنت كنعرفها، وفوطات هو اللي خرج عليها في الوزارة حتى جراو عليها السكرتيره، جراو عليها في الوزارة ومشى خدمها في الكونفدراليه المغربية. هذا الفيديو كنبلغوا الوزارة الصيد البحري والناس اللي معاهم في la confédération. هذيك البنت مسكين خرج عليها في الخدمة ديالها، دابا راه هو راه معاها. شوف انت هذا الشيطان، هذه ابليس، هذا بنت موظفة في الوزارة الصيد البحري طمعه غندير غنفعل، في الاخر خرج عليها وهي تشكات على الناس اخرين، صحابي تشكات عليهم ديك البنت. النقطة الثانية هو هاد السيد عنده واحد السيد في الدار ديال إليغ اللي دا ديك البقعة ديال الدولة ديال الشريج ديال إليغ اللي عطاه بيش ديك الفابور. واحد السيد مسكين ضربو la moule، شد ليه كيهرس ال faïence ب la moule وشد ليه la moule الكشكول ديالو وتقطع عليه العروق وداوه للسبيطار ومات في السبيطار. غير سمع بان ما طاح وشد الطريق مشى للرباط وعيط الحفيظ قال ليه ديه للسبيطار، ومشى حفيظ داه للسبيطار ومات في السبيطار. ومشى عند les armateurs عيط لهم قال لهم مات واحد مات عندي في الدار تقطع عليه العروق هادي وهادي، عطاو ليه 5 الملايين. ومشى عطى مليون للسوسي عمر، عطى مليون للسوسي عمر قال ليه ديه لهذاك الورثة. شوف السيد مات ما عتقوا في الفلوس ديالو وكلا مازال فوق ظهرو وكلا في التغرات فوق ظهرو ومات السيد وما جا حتى يعزيه. علاقاش ديك الدار اللي بنا فريق ماشي ديالته، ديال الدولة المغربية، هذيك مازال غادي يموت فيها الارواح اللي غادي يموتوا فيها. بناوها les armateurs في المرسى. وفيما كانت شي حاجة في الوزارة السي فوطات ما بقاش طلب مدام الدروش. مدام الدروش راه عندها ال salaire ديالها وساكنه باقي غير في l'appartement. الا غتسرقوا ولا غيشريو لك الناس المواقن ولا غيشريو لك الطوموبيلات يشريهم لك انت. الوقت اللي خصك شي 6 الملايين، شي 7 الملايين، شي مكانه ديال قلتي لهم المكانة ديال 37 مليون، جمعوا لك الفلوس. قلتي لهم واحد الخطرة غادي ندي لها 10 ملايين في العيد، جمعتي بهم الفلوس. قلتي لها واحد الخطرة غادي نديو لها 20 مليون، جمعتي بها الفلوس. ما بقاش طلب مدام الدرويش. مدام الدرويش راه انا دوزت في الوزارة سنين، 24 عام، عمر ديك المراة طلبات شي واحد، وما عمر ديك المراة شدت عند شي واحد. هذيك المراة الحديديه، نتمناوها ان شاء الله في تعديل الحكومة تطلع. فوطا، تجمع راسك من مدام الدرويش، راه طلعاتك راجل وتعاونات معاك وباقي كتعاون معاك. انت راه ما ترجلتيش، انت راه شماته، انت راه شمته شماته. وعطيت اتساع لسلام، ما بقاش جبد ولاد سلام وما بقاش دير تشيطانت مع محمد سلام، مع خو. عطيت اتساع لسلام هو وخوتو، راه غيشدك سلام، غيدفنك حي. سلام راه عرفتو، راه غادي يشدك يدفنك حي. بول بهايم، اعطيه اتساع الفوطات، راه كيدور لك هاد الايام. تعطيه اتساع، عطاك اكبر شيطان على وجه الارض. اعطيه اتساع ابو البهايم. ما تنساش ديك النهار اللي حيد لك حسن الحوات. حسن الحوات راه تندم على النهار اللي تفرق معاك السي بو البهايم. انا راه كنعطيك خبر ديال حسن الحوات، راه تندم مسكين. حسن الحوات راه حشومي وراجل معقول. الله يجازيكم بخير. قالوا لي هاد الايامات فكادير الزيار، ال commissaire زير فوطات، ما يدخلش المرسيله ما دار السمطه، وتقول باقي داك الهبال زداكاداك. راه الا ما عطيتي اتساع الفوطات، راه ماشي غير غيفتشوا لك الطوموبيل، راه الكلاب كاينين حدا الديوانه على ودك. وجمع راسك زداكاداك. قالوا لي الخوت فوطات مشى لعند المندوب اللي جا جديد، لقاش تكاو les amateurs على الحوت ديال برا، الحريق وداك الحوت ديال برا وداك الشيء اللي كيبيعوا على برا. مشى للمندوب.